السلام عليكم. غادي نكملو ان شاء الله على الفيديو نتاعنا ولا نتاع الالكترومغناطيزم ديال الميليو. كنا وصلنا في الفيديو اللي قبل لو ديبول الكتريك، وعرفنا شنو كيساوي، وعرفنا ليكسبريسيون تاع البوتونسيال الكتريك، وعرفنا ليكسبريسيون تاع لو شون الكتريك. هنايا غادي نشوفو الا كان عندنا مثلا واحد ديبول الكتريك هكا، هادي او ديبول الكتريك يكون عندنا هكا. الا كان غادي في هاد الاتجاه اوتوماتيك هادي هي لا شارج موا، هادي هي لا شارج بليس، نسميو هاد النقطة ان، نسميو هاد النقطة بي. غادي نشوفو الا جينا ابليكينا على هاد لو شون، على هاد لو ديبول واحد لو شون الكتريك غادي في هاد الاتجاه او. شنو كيصرى لنا ملي كنجيو نطبقو عليه هاد لو شون الكتريك؟ كيوقع لنا واحد الغوطاسيون، كتولي لا شارج موا هنا وكتولي لا شارج بليس هنا. كيما كتشوفو لو ديبول الكتريك ضارب واحد الزاويه، الا جينا نشوفو هاد الزاويه هي تيتا، ضرب واحد الزاويه تيتا. ولا نخليو هاد الزاويه نديروها من هاد الاتجاه. شنو وقع لنا؟ انه لو شون الكتريك اللي ابليكيناه سبب لنا روتاسيون تاع هاد لو ديبول الكتريك. اوتوماتيكمون ملي كنقولوا روتاسيون يعني ظهرت لي واحد الكوبل نتاع لي فورس. راه اوتوماتيك ظهرت واحد لا فورس هنا، مادام لا شارج نيجاتيف كتمشي عكس لو شون الكتريك. هنايا واحد لا فورس اللي هي موان كي فوا او، طبعا فيكتور. ظهرت هنا واحد لا فورس اللي هي بليس كي فوا او، لا فورس الزوجه. وقع لي مادام هاد لي فورس كي راهم دايرينهم ايكو، يعني وهذه كتساوي هذه، غادي يبقى غير روتاسيون. اما السونتر هنايا ما غاديش يتحرك، يبقى بلاصتو. ما كاينش ترانسلاسيون، كاين غير روتاسيون. الا جينا بغينا نعرفوا هاد لا كوبل شنو كتساوي نتاع لي فورس، عندنا كتساوي لو مومون ديناميك نتاع لو بوين، هادي سميناها ان بارابور او، بلس لو مومون ديناميك نتاع لو بوين بي بارابور او. هذا يساوي لنا هو او ان فيكتوريال لا فورس اللي كاينه كتابليكا هنا هي موان كي فوا او، بليس هذا يساوي لنا او بي فيكتوريال لا فورس اللي كاينه هنا هي كي او. او بي الى عملت هنا بكي او هنايا غتبقى لي او موان او ان اللي هي ان او بلس او بي. هذه هي ان بي. هادشي هاد السي غادي نلقاوها تساوي ان، نكتبها هنا السي غادي نلقاوها تساوي ان بي فيكتوريال كي او. الا جينا نشوفو هنا ان بي في كيو هي لو ديبول. كنا نقولو ديما لو ديبول نتاعنا هو لا ديستونس اللي كاينه. لا ديستونس نتاعنا هي ان بي مضروبه في ديك لا شارج اللي عندنا. الا حيدت هاد لا شارج تاعنا يولي عندي كي ان بي فيكتوريال او، اللي هي بي فيكتوريال او. كيما كتشوفوا باش هاد ديبول نتاعي يوقع له روتاسيون، اوتوماتيك شنو خصني يكون هاد لو شون الكتريك اللي ابليكيتو ما خصوش يكون باراليل. سي او راها باراليل بي، on n'aura pas rotation, pas de rotation. Il faut toujours que le champ électrique الا بغينا حنا طبعا الروتاسيون خصو يكون عنده واحد الزاويه تخالف بي وتخالف الزيرو. هادشي اللي فهمنا منه انه واحد لو شون الكتريك ابليكينا. اتونسيون هنايا ما قلتش واحد المعلومه مهمه، ان هاد لو شون الكتريك اللي ابليكيتو هو شون الكتريك كيداير انيفورم، ولهذا هاد لي دو فورس راهم ايكو، لان لو شون اللي كيتابليكا هنا هو هنا. هاد لو شون فين ما مشيت اشاك بوين هاد ليسباس اللي حنا خدامين فيه راه لو شون هذا انيفورم يعني كونستانت. ولهذا عندنا غير روتاسيون. سكون كونكلير لا سي كو le vecteur ou le dipôle électrique influence sur le champ électrique, influence sur le dipôle électrique. Il fait une rotation.
دونك هذا هو الكونكليجن هنا. دونك غادي نمشيو نحسبوا لينيرجي بوتونسيال اسوسيي لهاد لو ديبول الكتريك. دونك نحسبوا لينيرجي بوتونسيال لان هاد لينيرجي بوتونسيال هادي مهمه هنايا، هادي مهمه كتدخل في لي زانتيراكسيون اللي ممكن نكتبوها في الهاملتونيان الا بغينا الناس اللي غادي يكملوا. دونك باش نحسبوا لينيرجي بوتونسيال غادي حنا طبعا غادي نخدموا على هاد السيتياسيون هادي. عندي شارج هنا، عندي شارج هنا، عندي هكا، عندي الديبول نتاعي ها هو، عندي هنا النقطة او، عندي هنا شارج موان كي، عندي هنا شارج هنا بلس كي، هاد لو بوين هادي هي بي، هاد لو بوين هادي هي ان. دونك لو شو الكتريك راه غادي ها. دونك لينيرجي بوتونسيال كيما كنعرفو في الالكتروستاتيك هي سوبربوزيسيون نتاع لينيرجي بوتونسيال هنا بليس لينيرجي بوتونسيال هنا. لينيرجي بوتونسيال هنا هي موان كي فوا لو بوتونسيال عند لو بوين ان بلس كي فوا لو بوتونسيال عند لو بوين ال. دونك هادي باينه لينيرجي بوتونسيال الكتروستاتيك هي كي فوا في لا شارج فوا لو بوتونسيال. دونك من نديرو لا سون صافي غادي نوقفو، ولكن غادي يبان لنا بلي كاين واحد الطريقه باش نجبدو هاد لو تيرم. دونك نعملو هنا بكي تبقى لنا موان في ان بلس في ان. دونك هاد لو تيرم كاين واحد الطريقه باش نجبدوه. كي نديرو غادي نمشيو نحسبوا لا سيركيلاسيون تاع لو شون الكتريك. دونك لا سيركيلاسيون تاع لو شون الكتريك او دي دو ال برودوي سكالير شنو كيساوي لنا. دونك لا سيركيلاسيون منين من لو بوين ان لو بوين بي. دونك هاد لو شون هذا غادي نمشيه من هكا ونشوف شحال يساوي هاد الشيء. طبعا ابليكينا هنايا لا لوا تاع سيركيلاسيون مادام هاد لي دو بوين ما راهمش متلاصقين دونك هادشي كيخالف الزيرو. لو كان درنا سيركيلاسيون على واحد اللوب اللي راه فيرمي دونك هزينا لو شون الكتريك مشيناه من بقينا نرجعوه حتى للبلاصه نتاعو دونك هاد لو تيرم ايكال زيرو لحقاش لو شون الكتريك راه كونسيرفاتيف. دونك لا فورس اسوسي ليه كونسيرفاتيف دونك اوتوماتيك سيركيلاسيون تاعو ايكال زيرو. ولكن حنا في هذه الحاله ما خديناش على لوب يعني واحد لاسي هذا شوما فيرمي دونك عندنا شوما اونفير. دونك هادشي شنو كيساوي لنا لا ديفيرونس دو بوتونسيال. ولكن مع كانت عندنا واحد الموا هنا كيتقلب كيولي عندك لا ديفيرونس دو بوتونسيال تاع بوين ان موان لو بوين ان. لان هادشي منين جبناه من لو فيت كو او ايكال موان غراد دو في. عندنا لو شون الكتريك يساوي موان غراد دو في. دونك اوتوماتيك هنايا كنلاحظوا بلي هذا هو هذا. ولكن واش فين كاين الاختلاف كاين واحد لو موا نقلبوها. دونك الا ضربنا وهذا مادام لو شو الكتريك راه يونيفورم كونستانت نقدر نخرجوه لبرا هكا. ودونك الانتيغرال من ان ل بي هو اوتوماتيك ان بي. دونك هادشي اللي كاين. ومننا في هذا الاتجاه غادي نضربو في واحد لو موا. دونك غندير هنا واحد لو موا نضرب في واحد لو موا يولي عندي في يولي عندي موان في ان بلس في ام. دونك نضرب هنا في واحد لا شارج ونضرب هنا في واحد لا شارج. دونك الا جيت نشوف نقارن هادي مع هادي نلقى بلي لينيرجي بوتونسيال نتاعي اللي كنقلب عليها كتساوي هادشي كيساوي هادشي هي موان كيو برودوي سكالي راه كوميتاتيف نقدر نقلب فوا او. دونك كي ان بي عارفينها حنا هي لو ديبول تاعنا الكتريك هي بي سكالير. دونك كيما كتشوفوا ديما كاين واحد هاد الجوج كيبانوا لنا من حسبنا الكوبل بانو برودوي فيكتوريال من حسبنا لينيرجي بوتونسيال بانو برودوي سكالير. دونك هنايا غادي نفهموا شويه شنو كتعني هاد الكتابه اللي لقيناها. دونك باش نقاديو على الترم الاخر اللي لقيناه. دونك الترم الاخر اللي لقيناه هو انه شنو لقينا بلي لينيرجي بوتونسيال تاعنا كتساوي موان لو ديبول الكتريك مضروب لو شون الكتريك. دونك هادي نقدر نبسطها تولي موان بي لا نورم تاعها في لا نورم تاع او في الكوسينيس نتاع تيتا اللي بيناتها. دونك طبعا كان عندنا لو ديبول هكا ولو شون الكتريك هكا. دونك الزاويه اللي بيناتهم هذه هي تيتا. هذا بي هذا او. دونك الا بغينا نفهموا شنو وقع حنا نطراسيو هاد لينيرجي بوتونسيال. دونك هاد لينيرجي بوتونسيال فوقاش تكون مينيمال الا كانت صغيره. دونك الا كانت الكوسينيس تساوي زيرو. دونك هنا الا مشينا زيرو هادي اعتبرناها تيتا وهادي اعتبرناها لينيرجي بوتونسيال.
دونك الكوسينس تساوي زيرو مادام هادي راها نيجاتيف نجونطاسيو هنايا، دونك هادي كتكون مينيمال، دونك وكتبقى فوقاش تكون ماكس من كوسينس تساوي بي، دونك عند بي غادي تولي ماكس زيرو بي او انسي دو سويت غادي تمشي هكا. دونك شنو نفهمو هنا عند زيرو راها مينيمال؟ كيفاش مينيمال؟ راها مينيمال كيعني بانه لونغل ما بين بي و او كتساوي زيرو، دونك الا جينا كنلقاو بي و او راهم هكا، او و بي راهم في لا ميم ديريكسيون باراليل ولكن في لا ميم ديريكسيون، ماشي يعني راه كنلقاو بلي لا شارج موان هنا ولا شارج بليس هنا ولو شون ابليكي راه هنا، دونك كيسويفيو هذا هو بي نتاعي، دونك راهم في لا ميم ديريكسيون يعني مينيمال، يعني داك الديبول ما كيحاولش يدير شي جهد باش يتبع لو شون الكتريك. هنا في الحاله نتاع ملي كيكون ماكس شنو كيكون عندنا لو ديبول نتاعنا، هنا عندك لو بليس وهنا عندك لو موان كيكونوا اونتي باراليل، كيكونوا هكا، دونك ولهذا كتكون الانرجي ماكس، خصنا داك الديبول باش يمينيميزي الانرجي نتاعو، جوج سيستيم كيحاول يمينيميزي الانرجي، دونك غادي يحاول يدير واحد الروتاسيون كبيره باش يرجع، دونك هنايا كيكون انرجي ماكس، دونك هذا بي غادي هكا وهذا لو شون الكتريك غادي، دونك السيستم توجور غادي يحاول هنا يمينيميزي الانرجي، دونك غادي تكون الانرجي ماكس خصو عاد يرجع باش يمينيميزيها. دونك هذا هو لاكول بلي نقدروا نطراسيو، هذا لاكول كينفع الناس نتاع الشيمي حيت هما اللي كيدرسوا هذا الشيء ملي كيخدموا لو ديبول نتاع لي موليكيل كما شفنا في الفيديو اللي قبل، دونك حنا ما يهمناش بزاف هذا الشيء. دونك هذا الشيء اللي شفنا هنا بور ان بوتونسيال ولا بور ان شون الكتريك ابليكي كي هي يونيفورم. مانتونو غادي نشوفوا واحد لو شون الكتريك اللي هو ماشي يونيفورم، نعتبروه غاديال، يعني كيعتمد على لا ديستانس ار كينقص معها ولا يزيد معها. دونك غادي ناخذ واحد ديبول كيما قبيله هكا، ناخذ واحد ديبول هكا، هنايا لا شارج نتاعنا هنايا بليس كيو هنا موان كيو، دونك هكا هذا اون تاعنا، دونك هذه سميناها بي هذه سميناها ان، دونك الديبول تاعنا راه غادي هكا، دونك غادي نجيو هاد الديبول نهزوه نحطوه في واحد لو شون الكتريك اللي داير هكا غاديال. كيفاش غاديال؟ يعني الى يعني هنايا لو بوين او ولا نسميوها او بريم حيت درنا هنا او، وكيزيد كيمشي واحد على ال او كاري، دونك كل ما الا راك هنا لو شون راه كبير، الا راك هنا كيزيد يصغر كيزيد يصغر غاديال، يعني كيعتمد على ديستانس ال، يعني عنده واحد لا سيميتري سفيريك، يعني تيطاو فيه ما كيعتمدش عليه. دونك ملي نجي نحط هاد الديبون تاعي هنايا، دونك لو شو الكتريك باش نرسمو لكم راه دايرها في كل اتجاه راه داير هكا، هذا هو معنى غاديال، دونك راه خارج منا جاي من السونتر تبعه، جاي منا جاي منا جاي منا. دونك ملي نجي نحط الديبول الكتريك شنو يوقع له؟ ملي نجي نحطو الا حطيتو هنايا وهنايا، دونك هاد لا ديستانس ماشي هي هاد لا ديستانس، دونك لو شون هنايا كيكون داير غادي يكون كبير على لو شون اللي كاين هنايا، دونك شنو يوقع؟ غادي يوقع لنا لي فورس ما راهمش ايغو، واحد لا فورس غادي تكون هنايا كي دايره كبيره، واحد لا فورس هنايا كتكون دايره مادام هذه شارج نيجاتيف مونكي هذه بليس، دونك هذه تمشي وهذه تكون غير صغيره شويه لان لو شون هنايا راه صغير. دونك شنو يوقع؟ غادي بحال الا هذا هو السونتر نتاع لو ماس نتاع الديبول هنايا، غادي ما غاديش يكون عندنا غير روتاسيون، كاين روتاسيون لكن اون ميم طون مادام هاد لا فورس كبيره غادي يوقع حتى ترانسلاسيون، دونك كيوقع لنا ترانسلاسيون بليس روتاسيون. دونك هاد الديبول شنو يوقع له؟ كيما قبيله كنا من ابليكون شو الكتريك فورم يونيفورم كيوقع غير روتاسيون هكا، كيحاول اورينتا مع لو شون الكتريك، في هاد الحاله ما غاديش يوقع غير روتاسيون، يوقع روتاسيون ولكن في نفس الوقت يوقع ترانسلاسيون، ولا الا جبناهم في العكس يوقع هكا، يعني يبقى يوقع هكا ولا يوقع هكا، المهم روتاسيون بليس ترانسلاسيون هكا، هذا هو لا ديفيرونس هنايا. دونك هادشي اللي كاين هنايا بالنسبه لي ديبول الكتريك، صافي كملناهم، غادي نمشيو دروك نعرفوا الفيكتور دو بولاريزاسيون.